يولد بعضنا أغنياء وبعضنا يرث الآباء، لكن الثري الحقيقي هو ذلك الذي ينجح باجتهاده وأفكاره وعمله. وهذا تحديداً ما فعله بيل غيتس مؤسس شركة مايكروسوفت. فصدق أو لا تصدق، بيل غيتس من أصحاب مؤامرة كبيرة للسيطرة على العالم، وهو يحذر كل من يتهمه بذلك. ونحن هنا لا لننفي أو نؤكد هذا، لكننا سنسرد عليكم ما يحدث، ونرجو أن تستدعي وعيك وإدراكك معنا عزيزي المشاهد. يجب أن نعلم أن بيل غيتس لم يكمل تعليمه ولم يتخرج في جامعة، ومع ذلك يعتبر من أثرى رجال العالم وأنجح رجال الأعمال. ترك غيتس جامعة هارفارد عام 1975 بعد سنتين من التحاقه بها ليؤسس شركة مايكروسوفت مع بول آلن ويحقق حلمه. لكن قبل أن نبدأ رحلتنا نقص عليك من هو بيل غيتس. ويليام هنري غيتس الثالث، المشهور باسم بيل غيتس، ولد في سياتل، واشنطن في 28 من شهر أكتوبر من عام 1955، وهو من أصل إيرلندي اسكتلندي بريطاني. ترعرع الطفل بيل في عائلة ذات تاريخ عريق تشتهر بالاشتغال في السياسة والأعمال والخدمات الاجتماعية. عمل والد جده محافظاً وعضواً في الهيئة التشريعية للولاية، وعمل جده نائباً لرئيس بنك وطني، وكان والده محامياً بارزاً في ذلك الوقت. فقد شغلت والدته منصباً إدارياً في جامعة واشنطن، وكانت عضواً بارزاً في مجالس المنظمات المحلية وبنوك. من أجل ذلك كله لم يكن مستغرباً أن يظهر الطفل بيل الذكاء والطموح وروح المنافسة في وقت مبكر جداً. فقد تفوق على زملائه في المدرسة الابتدائية، وخاصة في الرياضيات والعلوم، وأدرك والداه ذكاءه المبكر، ما جعلهم يلحقانه بمدرسة ليكسايد الخاصة والمعروفة ببيئتها الأكاديمية المتميزة. وكان لهذا القرار الأثر البالغ على حياة بيل ومستقبله. ففي هذه المدرسة تعرف بيل على الحاسوب لأول مرة في حياته، ومنذ تلك اللحظة أصبح بيل شغوفاً بالحاسوب. فقد أمضى غالبية وقته في غرفة الحاسوب في المدرسة منشغلاً بكتابة البرامج وتطبيقها، لدرجة أنه أهمل واجباته وتغيب عن صفوفه الدراسية في الكثير من الأحيان. وفي هذه الغرفة تعرف بيل على بول آلن، هو طالب آخر يشاطره انشغاله وشغفه بالحواسيب. وخلال وقت قصير جدا نمت بينهما صداقة وثيقة استمرت لسنوات عديدة. اتفقت المدرسة لاحقا مع شركة محلية تعرف باسم مؤسسة كمبيوتر سنتر CCC، وذلك لتزويد الطلبة بمزيد من الزمن المخصص على الحاسوب. وكان نظام هذه الشركة في ذلك الوقت يعمل على جهاز حاسوب من نوع PDP-10. أقبل بيل وبقية الطلاب على هذا الحاسوب بشغف كبير، وكانوا فضوليين تجاه نظامه. لم يمضي وقت طويل حتى بدأوا بإثارة المشاكل، فقد تسبب الطلاب بتعطيل النظام عدة مرات، وتمكنوا من كسر نظام الحماية على الحاسوب، كما قاموا بتعديل ملفات الحسابات الخاصة بهم، وذلك من أجل الحصول على مدة زمنية أطول لاستخدام الحاسوب، ما دفع الشركة من حرمانهم لاستخدام النظام لأسابيع عديدة. عن فرصة بيل غيتس وبول آلن. بعد انتهاء مدة الحرمان توجه 4 من طلاب المدرسة، هم بيل غيتس وبول آلن وريك ويلاند وكنت إيفانز، إلى شركة CCC، وهناك قدموا عرضاً يقتضي بأن يساعد الشركة في إيجاد أخطاء النظام، والتي سببت الخروقات التي قام بها الطلاب في ذلك الوقت، مقابل أن تمنحهم الشركة زمناً مجانياً وغير محدود لاستخدام النظام. وبما أن الشركة قد سئمت من تعطل النظام واختراقه المتكرر، وافقت بالطبع على طلبهم وقررت أن تمنحهم هذه الفرصة. شكل الطلاب ال4 مجموعة اسمها مبرمجو ليكسايد،
وأتاحت هذه الفرصة للمجموعة إمكانية دراسة برامج النظام، واكتسبوا خبرة برمجية واسعة في لغات برمجة كانت شائعة في ذلك الوقت مثل بيسك وفورتران وليسب وحتى لغة الآلة، كما قاموا بإنتاج بعض برامج الألعاب. في عام 1973 التحق بيل غيتس بجامعة هارفارد، ولم يكن في ذلك الوقت قد قرر بعد نوع الدراسة التي يرغب في أن يدرسها، فالتحق بمدرسة الحقوق التمهيدية كتجربة، لكن قلبه كان ما زال معلقا بالحاسوب. وكان صديقه بول آلان في ذلك الوقت قد التحق بجامعة هارفارد أيضاً، وكانا يتقابلان بشكل مستمر ويتابعان التفكير معاً والحلم، وذلك بمشاريع مستقبلية لتطوير البرمجيات ونظم التشغيل. في أحد أيام شهر ديسمبر من عام 1974، وبينما كان بول آلان متجها لزيارة صديقه بيل، توقف أمام متجر صغير ليطلع على بعض المجلات، ووقع نظره على مجلة إلكترونية شهيرة حيث ظهر على غلافها صورة لحاسوب ألتر 8800، وكتب تحت الملف أول حاسوب ميكروي مخصص للأغراض التجارية. فاشترى بول المجلة وانطلقا مسرعا لرؤية بيل. أدرك الاثنان معا أن هذا الحاسوب يحمل معه فرصتهما الكبرى والتي لطالما حلما بها معا. خلال أيام اتصل بيل بشركة ميتس الشركة المنتجة لحاسوب ألتير 8800، وأخبرهم أنه قد طور هو وزميله بول آلان برنامجا مترجم للحاسوب مكتوبا بلغة البرمجة بيزك. وقد كانت هذه كذبة كبرى، فلم يكن بيل وآلان قد كتبا وقتها سطرا برمجيا واحدا لهذا الحاسوب، ولم يشاهداه إلا في صور المجلة فقط، ولم يمتلكا حتى معالج انتل 8080 الذي يعمل عليه. لكن الشركة وافقت على مقابلتهما وتجريب النظام الجديد، ما دفعهما للبدء بالعمل وبسرعة على كتابة البرنامج. كانت عملية كتابة البرنامج مسؤولية بيل غيتس، بينما بدأ بول آلان العمل على إيجاد طريقة لعمل محاكاة للحاسوب ألتر 8800 على أجهزة حاسوب PDP-10 والمتوفرة في الحرم الجامعي لتجريب البرنامج عليه. بعد مرور 8 أسابيع من العمل المستمر، يعني تقريباً في منتصف شهر فبراير من عام 1975، شعر الاثنان معاً أن برنامجهما قد صار جاهزاً، فاستقبل بول آلان الطائرة متجهاً إلى شركة ميتس لعرض البرنامج. وفي اجتماع عقد في شركة ميتس وبحضور رئيس الشركة إد روبرت، حمل بول البرنامج على حاسوب ألتر 8800، وبدأت عملية تشغيل البرنامج الحقيقية لأول مرة. وكانت المفاجأة، فقد عمل البرنامج بكل سلاسة ودون أي أخطاء، وجلس بول مندهشاً من هذا الإنجاز، واتصل بيل ليزف له البشرى السارة. تعاقدت شركة ميتس مباشرة مع كل من بيل وبول لشراء حقوق الملكية للبرنامج، وعين بول آلان نائباً لرئيس قسم البرمجيات في الشركة في ذلك الوقت. وبالمقابل ترك بيل جامعة هارفارد وانتقل للعمل مع بول في تطوير البرمجيات. فقد أدرك الاثنان معاً أن المستقبل يكمن في سوق البرمجيات، وأن عليهما معاً أن يتصدرا هذا الدرب. تأسيس شركة مايكروسوفت. أسس بيل غيتس شركة مايكروسوفت عام 1975 مع بول آلان، وقد صنع ثروة بنفسه، يمتلك أكبر نصيب فردي في أسهمها المقدرة ب 9% من الأسهم المطروحة. مع نهاية عام 1976 تم تسجيل مايكروسوفت رسمياً كشركة مستقلة، وبلغت أرباحها ما يقارب $104,216 أمريكي. واستقال بول آلان من شركة ميتس للعمل بدوام كامل لدى مايكروسوفت. استمرت شركة مايكروسوفت في تطوير البرامج للأنظمة المختلفة. عن نظريات المؤامرة حول بيل غيتس. منذ اللحظة الأولى لظهور فيروس كورونا في العالم، انتشرت حوله الكثير من النظريات التي تشير إلى وجود مؤامرة في العالم خطط لها مجموعة من العلماء أو حتى الدول التي طورت ذلك الفيروس التاجي عمداً لأهداف سياسية
أو حتى علمية. ارتبطت هذه النظرية بالعديد من الأسماء كان بالطبع على رأسها بيل غيتس. وفي تقرير نشرته صحيفة الديلي ميل البريطانية قالت إن غيتس فوجئ بحجم نظريات المؤامرة التي وصفها بأنها مجنونة وشريرة في آن واحد، والتي انتشرت عنه أو على لسانه وارتبطت به على وسائل التواصل الاجتماعي منذ بداية جائحة كوفيد-19. نقلت الصحيفة عن بيل غيتس قوله إنه يصر على معرفة الحقيقة وراء انتشار كل هذه الأقاويل أو النظريات والمؤامرات بشكل واسع على وسائل التواصل الاجتماعي. من ضمن النظريات التي ارتبطت به هو تبرع مؤسسته بأكثر من $1 مليار أمريكي لتطوير لقاح فيروس كورونا وأبحاث العلاج بالطبع، وادعاءات بأنه طور الفيروس في المختبر الخاص به، ويسعى لاستخدام اللقاح من أجل زرع أجهزة تتبع ورقائق دقيقة في مليارات الأشخاص حول العالم. كما أصبح الدكتور أنتوني فاوتشي أحد الشخصيات العامة البارزة في مكافحة الوباء. أصبح هدفاً للعديد من المؤامرات بما في ذلك الادعاءات بأنه هو من ابتكر هذا الفيروس، وهو الآن يمنع العلاجات الطبيعية له ويقف في وجه كل الحلول الممكنة من أجل مكافحة هذا الوباء وهذا اللقاح. وفي تصريحاته قال غيتس: لم يكن أحد ليتوقع أنني والدكتور فاوتشي سنكون وسط هذه النظريات. أنا مندهش للغاية. وتعهد غيتس الملياردير الذي تنحى عن منصب رئيس مجلس إدارة شركة مايكروسوفت في عام 2014 من خلال مؤسسته الخيرية بما لا يقل عن $1.75 مليار أمريكي للاستجابة العالمية لكوفيد-19. ترى أين الحقيقة؟ دعونا لنتحدث قليلاً بالمنطق. كيف لفيروس مثل فيروس كورونا اجتاح العالم وابتلع الكثير من الضحايا وجدوا له بهذه السرعة علاج أو يسمى لقاح أو فاكسين؟ ولماذا يا ترى يخصص له بيل غيتس مبلغاً كبيراً للمساعدة في نشر اللقاح؟ ولماذا لم يساعد إذا مرضى السرطان أو حتى يواجه المواد المسرطنة في جميع أنحاء العالم؟ لماذا يساعد أصلاً في انتشار اللقاح تحديداً أو حتى الفيروس؟ أسئلة كثيرة ستجيب عنها الأيام القليلة المقبلة. وإلى أن نلتقي مع حكاية نجاح جديدة، تذكروا دائماً: كونوا ناجحين، والأهم كونوا إيجابيين، وشاركونا بآرائكم.